حالة كان عندنا ال sous-sol، كيجي topographe كيحطنا les piquets، كنخرجو على ديك البيكيات 1 مترو من كل جهة، على حسب عاوتاني ال terrain. الا كان الجيران راه كتحفر على قد الجار، ما كانوش الجيران راه كتخرج 1 مترو. فين يخدموا المعلمين وفين ندوزو الزفت وفين نلقاو منين ندوزو الزفت، وكنحفرو. من بعد ما كنطيراسيو حتى كنوصلو la bonne sol، يعني ال niveau اللي باغي نحفرو، كنعاودو نعيطو على ال topographe باش يحطنا بيكيات فين تيراسينا في الحفير اللي حفرنا. كيعاود يجي ال topographe وكيحطنا داك البيكيات في الحفير، وعليهم كندوزو ال gabarit. كنهزو داك البيكيات نحطوهم في ال gabarit ونشدو عليهم العبارات. البيكيات اللي كيحطنا topographe راه كيعطينا القنت، مش يعطينا l'axe. فاش كنجي انا ونلقى l'axe راه ما كيعطينيش هو l'axe، كيعطيني القنت. topographe كيحط لنا ال coin، يعني كيحط لنا ال piquet هنا، كيتبع الشكل ديال البقعه، يعني كما كان الشكل ديال البقعة كيجي فين ما كان عندك ال coin كيحط لك ال coin. كيحط لنا التشيعه ديال برا، مثلا مع التشيعه لهاد l'axe غادي نلقى 10 سنتيم، فكنهز هاد ال point اللي حط لي topographe كنحطها هنا في ال gabarit. عندي ال gabarit هنا، كنهزها كنحطها هنا في ال gabarit. هادي التشيعه كندخل عليها 10، كندير مسمار ديال هاد l'axe هذا، وكنمشي كناخد هاد العبار ما بين هاد l'axe وهاد l'axe وندير مسمار، ونبقى غادي بنفس الطريقه، l'axe الاول، الثاني، الثالث، ونبقى غادي. بعض المرات كيكون هاد les axes اللي عندنا من هنا ما خارجينش حتى ليه، يعني من هنا كتلقى عبار ومن الجهة الاخرى كتلقى عبار واحد اخر، فضروري هاد les axes خصني نخرجهم حتى ليه. فضروري ما كنمشي بهاد العبارات من هاد الجهة كنحطهم عاوتاني من الجهة الاخرى. مثلا عندي ال gabarit هنا، ديك العبارات اللي عبرت من الجهة الاخرى كنحطهم هنا. ديك العبارات مثلا l'axe الاول، l'axe الثاني، l'axe الثالث، l'axe. وفي حالة ما اذا كان عندي مثلا l'axe ديال هنا ما خارجينش ليه، عاوتاني كنديرهم، كنعبرهم هنايا وكنولي عاوتاني نحطهم حتى هما في جهة اخرى.